السلام عليكم أعزائي التلاميذ. هذا الفيديو موجه إلى تلاميذ أولى علوم تجريبية، أولى بكالوريا علوم تجريبية. في هذا الفيديو سنتطرق غادي نهضروا على الفونكسيون propositionnelle avec plusieurs quantificateurs. Déjà في الفيديو السابق كنا شفنا الديفينيسيون ديال شنو هي بروبوزيسيون، شنو هي فونكسيون بروبوزيسيونيل، شنو هما لي كونتيفيكاتور. وفي هذا الدرس غادي نطرقوا شنو هما ولا غادي نطرقوا الفونكسيون بروبوزيسيونيل avec plusieurs quantificateurs. Considérons sur R carré la fonction propositionnelle. عندنا هاد لا فونكسيون بروبوزيسيونيل اللي هي بي فيها جوج ديال لي فاريابل x و y اللي هي 3x plus y moins 1 égale à 0. Donc هنا عندنا هاد لي زيكسبرسيون، هادو ce sont des propositions. الاولى هي il existe x appartient à R, il existe y appartient à R, tel que 3x plus y moins 1 égale à 0. La même chose بالنسبة quel que soit x appartient à R, quel que soit y appartient à R, 3x plus y moins 1 égale à 0. Proposition 3, quel que soit x appartient à R, il existe R appartient à R, 3x toujours tel que 3x plus y moins 1 égale à 0. La proposition الرابعة, il existe x appartient à R, quel que soit y appartient à R, tel que 3x plus y moins 1 égale à 0. دابا السؤال هو هادو بعدا ce sont des propositions. هنا عندنا واحد déterminer les valeurs de vérité des propositions précédentes. يعني P1, P2, P3, P4 هما هادو P1, P2, P3, P4. دونك المطلوب هنايا هو خاصنا نديتيرمينيو لي فالور ولا لا فالور دو فيريتي دو شاك بروبوزيسيون. يعني هاد البروبوزيسيون الاولى نقولوا واش فري ولا فو. لا ميم شوز بور P2, P3, pour P4. عندنا بالنسبه للاولانيه هنا il existe x appartient à R, il existe y appartient à R, tel que 3x plus y moins 1 égale à 0. واش كاين شي عدد في R x واش كاين شي عدد في R اللي هو y tel que كيحقق لنا هادشي. بطبيعه الحال كاينين الا خدينا لا فالور ديال x هي 0 وخدينا لا فالور ديال y هي 1. دونك الا خديتي لا فالور ديال x هي 1 بمعنى هاد x غنعوضوه ب 0. الا خدينا x هي 0 دونك غادي تكون 3 فوا 0. والا خديتي لا فالور ديال y هي 1 يعني بلس 1 غادي تعطينا هي ايكال كوا ايكال 1 moins 1 égale à 0. Donc هادشي صحيح لان هنا 1 moins 1 هي 0 donc égale à 0. Donc هاد لا بروبوزيسيون هي فري. دونك البروبوزيسيون الاولى هي فري. نشوفوا البروبوزيسيون الثانيه. البروبوزيسيون الثانيه هنا عندنا quel que soit x appartient à R, quel que soit y appartient à R. هادو هما لي كونتيفيكاتور. هاد الاولاني كونتيفيكاتور اكزيستونسييل وهذا كونتيفيكاتور universel. Donc quel que soit x appartient à R, quel que soit y appartient à y, واش عندنا toujours 3x plus y moins 1 égale à 0. بطبيعة الحال غادي تكون لا بروبوزيسيون فو. علاش؟ حيتاش قلنا هنا quel que soit x يعني خص كيما خدينا x كيما خدينا القيمة ديالو نشوفوا الا كانت القيمة ديال x ولا لا فالور ديال x هي 1 وحتى y quel que soit la valeur de y يعني quel que soit y appartient à R. الا خدينا لا فالور ديال y هي 1 دونك الا عوضنا x ب 1 و y ب 1 غتعطينا 3 فوا 1 بلس 1 موان 1. دونك 3 فوا 1 بلس 1 غتعطينا 4 موان 1 غتعطينا هي موان 1 هي موان 1. دونك غتعطينا 3 فوا 1 بلس 1 غتعطينا هي 4 موان 1 و 4 موان 1 غتعطينا 3. دونك ما عمرها غتساوي صفر. دونك ما غاديش تكون عندنا هاد 3 ايكال 0. دونك هاد 3 ايكال 0 غتعطينا 3 ايكال 0 وهاد الريزولطا اللي هي 3 ايكال 0 امبوسيبل باش تكون عندنا 3 ايكال 0. دونك هاد الريزولطا امبوسيبل. دونك هاد البروبوزيسيون غادي تكون لا فالور ديالها فوس. دونك لا فالور دونك لا بروبوزيسيون P4 هنا ماشي P4 هنا بالنسبه لنا P2 ها. دونك هنا P2 ماشي P4 دونك P2 اي فوس. نمشيو ل P3. Donc P3 عندنا quel que soit x appartient à R, il existe y appartient à R, tel que 3x plus 1 moins y égale à 0. Donc بالنسبة لنا هنايا غادي نشوفو واش هادي صحيحة ولا لا لا فالور دو فيريتي ديال هاد البروبوزيسيون.
قالوا لنا هنا quel que soit x appartient à r. حنا غادي ناخذوا سوا x0 appartient à r كيما بغى يكون هذاك لا فالور. توجور فاش كناخذوا y كتساوي هي 1 موان 3 x0 ها كنشوفوا هنا بلي ان هاد لا فالور هاد y ديبون دو x0. توجور هادشي غيكون صحيح لانه الا عوضنا غيعطينا 0 لانه هاد غادي تكون عندنا 3 فوا x0 هاد x غنعوضو ب x0 بلس هي دي بلس y و y شنو هي لا فالور اللي خدينا ليها خدينا لا فالور ديال y هي 1 موان 3 x0 الا عوضناها ب 1 موان 3 x0 و الا درنا واحد شويه ديال سامبليفيكاسيون ديال الكالكول هنا غادي تعطينا 3x مع موان 3x غتعطينا 0 دونك غادي تعطينا 1 موان 1 دونك هاد 1 مع هاد موان 1 هي 0 دونك هنا 0 ايكال 0 دونك البروبوزيسيون اي فري دونك هنا عندنا البروبوزيسيون اي فري. بالنسبه لهنايا البروبوزيسيون 4 il existe x appartient à r quel que soit y appartient à r عندنا 3x plus y moins 1 égale 0 واش هذه صحيحه واش كاين واحد x tel que quel que soit y toujours à 3x plus y moins 1 égale 0 بطبيعه الحال الفالور هي نشوفوا الا خدينا باغ اكزومبل قبل ما نهضروا على الفالور الا خدينا هاد x هو واحد x0 existe x0 ناخذوا هاد x0 كلكم كيما بغى يكون فاش كتكون لا فالور حيتاش هنا عندنا كلكو سوا y appartient à r حنا غادي ناخذوا واحد لا فالور باش نبينوا بلي انه هذا الشيء ما كيكون صحيح فاش كتكون هاد لا فالور ديال y ايكال موان 3 x0 فاش كتكون عندنا هذيك لا فالور ديال y هي موان 3 x0 عاوتاني غادي نهزو هاد لي فالور ديال x y غادي نرومبلاسيو x و y بلي فالور اللي عطينا لهم هنا عطيناها x0 وهنا لا فالور ديال y عطيناها موان 3 x0 دونك ملي غادي نعوضوا x 3x يعني x ب x0 غادي تعطينا 3x0 بلس موان 3x0 حيتاش y هي موان 3x0 هادي 3x0 موان 3x0 صافي 0 دونك غتشدينا موان 1 و موان 1 ما عمرها كتساوي 0 دونك هادي اي فوس دونك امبوسيبل باش تكون عندنا هاد الريزولطا دونك هاد لا بروبوزيسيون ماشي 2 لا بروبوزيسيون 3 اي فوس. عندنا واحد لا غومارك هنايا نرجعوا نهضروا عليها ونرجعوا نشوفوا في هذيك P3 et P4. La valeur de vérité d'une proposition à deux quantificateurs différents, mais qui connaît fonction proposition فيها جوج ديال لي quantificateurs اللي هما différents يعني واحد universel وواحد existentiel. Alors la valeur de vérité ديالها dépend de l'arrangement de ces quantificateurs dans la fonction propositionnelle. باش نفهموا هاد الغومارك غادي نرجعوا لهاد ليكزيرسيس هنايا هاد P3 و P4 كنلاحظوا بلي ان هنا هاد البروبوزيسيون P3 و البروبوزيسيون P4 فاش مختلفين هادي فيها كلكو سوا x appartient à r il existe y appartient à r هما نيت هنايا اللي كاينين ولكن هاد مختلفين في البلايص ان هنا il existe x عوض كلكو سوا x هنا il existe x appartient à r وهنا عوض هنا كلكو سوا هنا عندنا il existe هنا عندنا كلكو سوا y appartient à r وهنايا هاد الفونكسيون او هاد الفونكسيون بروبوزيسيونيل كتبقى لا ميم هي 3x plus y moins 1 سوا في هادي سوا في هادي ولكن لا فالور دو فيريتي ديال P3 اي فري مي لا فالور ديال P4 هنا راه P4 ماشي P2 لا فالور دو P4 ديال لا فالور دو فيريتي ديال P4 اي فوس دونك ملي كنبدلو يقدر الا بدلنا بحاله مثلا كاين حالات الا بدلنا لوردر ديال هذوك لي كونتيفيكاتور يعني تقدر تبدل هذيك لا فالور دو فيريتي ديال البروبوزيسيون هي هذه لا رومارك. هنا غادي ندوزو واحد ليكزيرسيس هذا هو لينونسي ديال ليكزيرسيس يعني ممكن توقفوا لا فيديو هنايا حتى تنقلوا ليكزيرسيس وتاخذوا الورقه وتكتبوا ومن بعد قبل ما تشوف التصحيح يمكن لك يعني تحاول تخرجوا قبل ما تشوف التصحيح باش تقدر تستافد اكثر. نقراو لينونسي ديال هذا ليكزيرسيس. هنا قال لك écrire les phrases suivantes à l'aide du quantificateur et déterminer la valeur de vérité de chacune. يعني
les propositions اللي عندنا من P1 P2 P3 P4 jusqu'à P7 كل proposition غادي نستعملوا فيها هذوك les quantificateurs يعني غنستعملوا فيها هذيك les notations دوك الرموز. Après غادي نحددوا on va déterminer la valeur de vérité ديال هاد proposition. نمشيو نشوفوا البروبوزيسيون الاولى. دونك عندنا البروبوزيسيون الاولى هي شنو pour toute réelle positive A et quel que soit le nombre réel négatif B on a toujours A plus B est strictement négatif. واش هذا صحيح ولا ما صحيحش؟ يعني ملي غيكون عندك واحد العدد هنا pour toute يعني هاد ليكسبرسيون ديال pour toute هي هنا هذا سي ان كونتيفيكاتور اللي هو يونيفرسيل يعني بحال قلنا quel que soit x هنا ريال بوزيتيف. هاد ريال بوزيتيف هي كنحددوا لونسومبل فاش كاين هذاك لانكوني. بالنسبه لنا لانكوني هو ا وفاش من اونسومبل فاش كاين هو هاد ريال بوزيتيف. ريال بوزيتيف بمعنى مجموعه الاعداد الحقيقيه الموجبه اللي كنرمزوا ليها ب ار بلس. وهنا كيلكو سوا يعني كيلكو سوا بمعنى حتى هذا ليكسبرسيون واحد ليكسبرسيون كتعني الكوانتيفيكاتور يونيفرسيل quel que soit le nombre réel négatif. Le nombre réel négatif B بمعنى B moins واش توجور عندنا عاد نشوفوا la valeur de vérité ديال واش A plus B strictement غادي يكون عندنا نيجاتيف. اول حاجه غادي نحاول نكتبوا هادو بهاد لي نوتاسيون يعني بهاد لي كونتيفيكاتور. دونك pour toute réelle positive A هي quel que soit A appartient à R plus. دابا هاد pour toute réelle positive A هي quel que soit A appartient à R+. Quel que soit le nombre réel négatif B, quel que soit le nombre réel, ça veut dire quel que soit B appartient à R-. On a A plus B, il est inférieur à 0. اللي كتبنا هنايا هاد A plus B strictement négatif, ça veut dire A plus B est strictement à 0. Est strictement inférieur à 0. دابا نشوفوا الفالور de vérité ديال هادي فوس. علاش فوس؟ عندنا واحد شويه ديال بروف كنقول نسميوها بروف كار فاش هنا قالوا لنا كيلكو سوا ابارتيان ا ار دونك عندنا لو دروا ناخذوا ا ايكال 2 دونك في لو كا فاش كيكون عندنا ا ايكال 2 وحتى هنا قالوا لنا كيلكو سوا بي ابارتيان ا ار موان يعني خصو يكون العدد اللي هو سالب يعني الا خدينا ا ايكال 2 او بي ايكال موان 1 فاش كنديروا لا سوم كتعطينا 1 و 1 ماشي انفيريور ا 0 1 اي سوبيريور ا 0 دونك ما كتحققش لينا هاد A plus B inférieur à 0 كتولي عندنا A plus B supérieur strictement à 0 ماشي inférieur à 0 دونك داكشي علاش هاد لا بروبوزيسيون كتكون فوس. نشوفوا بالنسبه للبروبوزيسيون الثانيه فيها il existe au moins un réel positif x tel que son carré est supérieur strictement à 34. دونك قال لك واش كاين على الاقل il existe au moins على الاقل واحد الغيل اللي هو بوزيتيف ريال بوزيتيف tel que son carré يعني الكاري ديالو يعني الا كان هذاك الغيال اكس يعني الغيال الكاري ديالو ça veut dire x carré اسكو واش غادي يكون عندنا واش كاين عندنا هذا العدد اللي كيحقق لينا بحي واحد العدد اللي الكاري ديالو غيكون كبر من 34 يعني سوبيريور ستريكتومون ولا كبر قطعا من 34. بطبيعه الحال كاين بزاف ديال بعدا هاد il existe كنكتبوها il existe x appartient à r+ حيتاش قالنا هنا غيال بوزيتيف tel que هاد tel que son carré اللي هي x carré supérieur strictement اللي هي كتبوها بلي نوتاسيون supérieur strictement à 34. دونك هاد لا بروبوزيسيون اي فري علاش حيتاش كاينين بزاف ديال الاعداد. الا خدينا x ايكال باغ اكزومبل 100 راه الكاري ديالو هي 100 كبر من 34. الا خديتي اي عدد اللي هو كبر من تقريبا كبر من الراسين ديال 34 غيكون سوبيريور ستريكتومون ا راسين ديال 34 توجور الكاري ديالو غيكون سوبيريور ستريكتومون ا 34. خديتي مثلا هنا خدينا 10 ممكن تاخذ مثلا 7 مثلا الا درتي x ايكال 7 باغ اكزومبل غادي يعطيك الكاري ديال 7 هو 49 و 49 في سوبيريور ستريكتومون ا 34. بالنسبة la proposition 3, il existe un unique quantité naturel n tel que son carré est inférieur à 72 et supérieur à 23. Donc هنايا
كاين هنا il existe ولكن ماشي au moins il existe un unique ممكن نقولوا il existe un unique ولا il existe un seul et un seul un et un seul بمعنى واحد ما يكونش اكثر من واحد يعني واش كاين شي عدد اللي الكاري ديالو محصور ما بين 23 و 72 ولكن هنا قالوا لنا unique واش كاين غير واحد يعني واش ما كاينينش بزاف انتي ناتوريل هنا الا بينا نكتبوا هاد il existe unique تنزيدوا ليها واحد لا نوتاسيون ديالها بحال دايره بحال لا نوتاسيون ديال واحد الكونتيفيكاتور اللي هو اكزيستونسيال مي كنزيدوا هاد علامه التعجب هنايا البوين ديكسكلاماسيون هنايا باش نبينوا باللي انه هاد ليكزيستونس سي unique ça veut dire il existe unique n appartient à n tel que le carré ديالو اللي هي n carré entre 23 et 62 دونك فوس علاش فوس ماشي حيتاش ما كاينش ولكن حيتاش ماشي واحد حيتاش كاينين بزاف ديال لي كاري اللي محصورين بين 23 و 72 باغ اكزومبل الا خدينا n ايكال 5 راه الكاري ديالو هي 25 و 25 راه لي entre 23 et 62 باغ اكزومبل خدينا n ايكال 6 دونك الكاري ديالو هي 36 و 36 entre 23 et 62 الا خدينا مثلا n ايكال 7 باغ اكزومبل دونك الكاري ديالو هي 49 و 49 compris entre 23 et 62 دونك هنايا علاش قلنا فوس حيتاش ماشي ما كاينش ولكن كاين ولكن ماشي واحد كاين اكثر من واحد يعني كاين 5 كاين 6 كاين 7 دونك كاين اكثر من واحد دونك هاد لا فالور دو فيريتي ديال هاد لا بروبوزيسيون 3 بي 3 اي فوس علاش ماشي ما كاينش هذاك العدد كاين ولكن ماشي واحد حيتاش هنا طالبين منا يكون يونيك دونك غادي ندوزو ل بي 4 quel que soit n un entier naturel il existe au moins un entier naturel m tel que son carré i n ça veut dire égal à n le carré ديال m égal à n donc quel que soit n entier naturel ça veut dire quel que soit n entier naturel ça veut dire appartient à n quel que soit هنا كتبناها il existe il existe un entier naturel ça veut dire هذاك m appartient à n tel que le carré de m ça veut dire m carré égal à n هذه هو صحيحه ولا خطأ هذه فوس علاش فوس حيتاش قلنا هنا quel que soit n appartient à n غادي ناخذوا واحد كار ملي كيكون n égal à 2 في حاله فاش كيكون هاد قالوا لنا هنا quel que soit n appartient à n يعني ممكن يكون 0 1 2 3 اكسيتيرا في لوكا فاش كيكون n égal à 2 ما كاين حتى شي غيال اللي الكاري ديالو تيساوي 2 ما كاين حتى شي ممكن مثلا n égal à 1 راه كاين مثلا في هاد الحالات حيتاش هنا مثلا الا كان n égal à 1 m ممكن ناخذوه هو 1 حيتاش 1 الا درنا ليه الكاري غيعطينا 1 باغ اكزومبل الا كان n égal à 4 ممكن ناخذو هذاك باغ اكزومبل m égal à 2 حيتاش الكاري ديال 2 هي 4 اكسيتيرا في لو كا فاش مثلا كيساوي n égal à 9 راه ممكن ناخذو هذاك m هو 3 حيتاش لو كاري ديال 3 هو 9 دونك هذا الشيء صحيح بالنسبه لكاع لي كاري بارفي يعني 1 4 9 16 25 36 اكسيتيرا ولكن في لي نومبر اخرين ما صحيحش باغ اكزومبل كاع لي نومبر اخرين ما صحيحش فيهم باغمي هذوك لي نومبر خدينا حنا هنايا 2 دونك حيتاش هنا قال لنا كيل كو سوا ان ابارتيان ان يعني خصنا ناخذوه كما كان الا خديناه 2 ما كاين حتى شي عدد قال لك واش كاين شي عدد اللي الكاري ديالو كيساوي ان ما كاين حتى شي عدد اللي الكاري ديالو تيساوي ما كاين حتى شي عدد يكون ناتوريل ابارتيان ان اللي الكاري ديالو غادي يعطينا 2 دونك هنايا كنشوفوا بالنسبه للبي 5 دونك لا بروبوزيسيون 5 تتقول لنا il existe au moins un entier naturel quel que soit l'entier naturel m on a n et le carré et le carré i m on a n et le carré de m donc هنا بالنسبه لنا عندنا il existe au moins un entier naturel ça veut dire il existe واحد n appartient à n un entier naturel ça veut dire l'ensemble كاين في l'ensemble n quel que soit m appartient à n on a m carré يعني الكاري ديال m égal à n يعني الكاري ديال m on a n et le carré de m n et le carré de m هنا 2 ماشي i et le carré de m
Donc la proposition est fausse. غادي نشوفوا علاش fausse. Par exemple, غادي ناخذ soit un antiller n. قالوا هنا il existe un antiller. ناخذ حنا هذاك l'antiller كيما بغى يكون soit un antiller n. هنايا قالوا لنا quel que soit m كيما بغى يكون m واش توجور الكاري ديال هذاك ام غيعطينا ان. من طبيعه الحال لا، حيتاش ناخذ مثلا في لو كا فاش كيكون لا فالور ديال ام هي ان بلس 1. دونك الا كانت لا فالور دو ام هي ان بلس 1 دونك اشنو غادي يكون ام كاري هي ان بلس 1 او كاري، وهاد ان بلس 1 او كاري ما عمرها غتساوي ان، ما عمرها غتساوي ان بطبيعه الحال، لانه ان بلس 1 او كاري هي ان كاري بلس 2 ان بلس 1. دونك الا درنا هذيك الا قلنا ان بلس 1 او كاري ايكال ان غتكون عندنا ان كاري بلس 2 بلس 1 ايكال ان، غادي تعطينا هي ان كاري بلس ان بلس 1 ايكال 0، وهذه ما عمرها غتساوي 0. هاد ان كاري بلس ان بلس 1 ما عمرها غتساوي 0. علاش؟ لان عندنا هذا بوزيتيف حيت هذا ان اونتي ناتوريل وهذا بوزيتيف بلس 1. دونك ميم سي كاع يكون اصغر عدد اللي هو 0 غادي تشد لك 1 ايكال 0 اللي هي ما صحيحاش. اما في لوكا فاش غادي يكون ان سوبيريور ستريكتومون 0 دونك ان كاري سوبيريور ستريكتومون 0 دونك هادشي كله غادي يكون سوبيريور ستريكتومون ا 1 حيت زدنا ليه واحد. وما عمر يعني الا شي عدد كبر قطعا من واحد ما عمره غادي يساوي 0. دونك ما كاين حتى شي نومبر كاين حتى شي نومبر ما كاين حتى شي نومبر اللي الكاري ديالو غادي يساوي ان. ندوزو البروبوزيسيون 6 pour tout entier naturel n il existe au moins un entier naturel m qui est le carré de n. Donc quel que soit n appartient à R, il existe m appartient à R tel que n carré égale à m, tel que n carré égale à m. Pour toute n, pour tout entier naturel n, il y a dit quel que soit n appartient à n, il existe au moins un entier naturel m, il existe au moins il existe au moins m appartient à R tel que n, ça veut dire m qui est le carré de n, يعني m هو le carré de n. شوفوا هذه فري. علاش فري؟ حيتاش كيما خديتي ام كيما خديتي هذاك الان الا خديتي ام هو ان كاري الوغ ان كاري ايكال ام. دونك هذه سهله، يعني اي عدد الا خديتيه راه كاين واحد العدد، الا خديتي واحد العدد كيما كان الا درتي له الكاري ديالو راه كاين. هذا هو المعنى ديال هاد البروبوزيسيون 6. واش الا خديتي شي عدد كيما كان كلكو سوا ان ابارتيان ا واش كاين الكاري ديالو؟ توجور il existe واحد الكاري ديالو حيتاش ان كاري هو الكاري ديال ان. دونك توجور il existe واحد ام اللي هو الكاري ديال هذاك ان. دونك لا فالور دو ام ديبون دو لا فالور دو ان. هنا كنلاحظوا بلي ان هاد الفالور ديال ام هنا في هذه الحاله فاش كيكون عندنا كلكو سوا ان ابارتيان ا عاد il existe ام ابارتيان ا كنشوفوا بلي ان هاد الفالور ديال ام ديبون دو الفالور دو ان حيتاش خدينا ام هي ان كاري. دونك هاد الفالور ديال ام ديما كتكون ديبون دو فالور دو ان. كيما خديتي نشوفوا مثلا امثله باش نفهموا مزيان. مثلا الا خديتي ان هي 5 الوغ ام خصك تاخذها هي 25 باش الا درتي 5 كاري تعطيك 25 باش يكونوا متساويين. مثلا خديتي ان ايكال 9 دونك خاصك تاخذ ام هي 81 باش الا درتي 9 كاري غتعطيك 81. دونك ندوزو لا بروبوزيسيون 7. بالنسبه لا بروبوزيسيون 7 il existe au moins un réel A et il existe au moins un réel B tel que A inférieur à B. دونك غادي نترجموها بعدا بهذاك لي نوتاسيون. دونك هنا il existe A appartient à R حيتاش هنا قالنا ان ريال دونك il appartient à R. il existe B il existe au moins un réel B donc un réel donc تا B كاين B appartient à R aussi tel que A inférieur à B. دونك هادي الا خديتي شي عدد كاين واحد العدد واش كاين شي عدد اللي هو كبر منه؟ دونك صحيح حيتاش فغي حيتاش الا خديتي اي عدد راه كاين واحد العدد اللي هو كبر منه. باغ اكزومبل الا خديتي ا كيما بغى يكون سواء ا ريل الا خديتي بي هو ا بلس 1 راه غيكون كبر منه. الا خديتي اي عدد الا زدتي ليه واحد هذاك العدد اللي هو بي اللي هو هذاك العدد اللي عندك في الاول وزدتي ليه واحد غيكون كبر منه. دونك حتى في هذه الحاله تنلاحظوا بلي انه هاد لا فالور ديال بي ديبون د لا فالور دو ا. يعني il existe A appartient à R il existe B appartient à R.
دونك توجور فاش كيكون عندك جوج ديال لي كونتيفيكاتور، فهذاك الثاني فاش كتكون فيه اكزيست، يعني فاش كيكون فيه لو كونتيفيكاتور اكزيستونسيل، راه حتى لا فالور ديال هذاك لانكوني كتكون ديبون د لا فالور ديال هذاك اللي سابقه. باغ اكزومبل الا عندك، الا خديتي مثلا ا هي 5 غتاخد بي هي 6 باش تكون 6 كبر من 5. باغ اكزومبل خديتي ا هي 7 ممكن تاخد بي، باغ اكزومبل هنا ماشي زدت انا واحد، زدت انا بزاف كاع، يعني زدت 6 كاع، يعني خديت 7 وزدت ليها 6 وعطاتني 13. دونك توجور il existe واحد العدد اللي غادي يكون كبر منه. دونك داكشي علاش هاد لا بروبوزيسيون هي فري. إلى هنا ينتهي الحصة ديال اليوم، إلى هنا نصل إلى نهاية هذا الفيديو. وفي الفيديو القادم غادي نشوفوا هادوك لي زوبيراسيون سور لي بروبوزيسيون، وغادي نشوفوا بالضبط لا نيغاسيون. كان معكم الأستاذ رشيد العزوزي من قناة مات ويد رشيد العزوزي. شكرا على المتابعة، نتمنى لكم كل التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله.